وراء كل رجل عظيم امرأة، وديك المرأة لا تهليتي فيها توصلك فين ما بغيتي. غنقول لك واحد ال message مهم وزوين والله، الخلاصة الخلاصة، هادشي لا ديال ال business class، لا ديال شوفوا مكانتي شوفوا انايا، هادشي كامل المادي، والمادي ديما موراه شي اشياء لا ماديه، المشاعر ديالك، واش كتبغي الخير للناس. وكما كيقولوا ديما وراء كل رجل عظيم امرأة، وانا راه هادشي اللي وصلت ليه كامل بفضل واحد السيدة. عطيني هاي لي امي يديك، عطيني يديك. شوف ديما الخوت وراء كل رجل عظيم امرأة، وديك المرأة لا تهليتي فيها توصلك فين ما بغيتي. هاد المرأة هادي هي الوالدة، هي الوالدة الوالدة بخير، هي الوالدة مسافر مع الوالدين الخوت. راه الوالدة معايا من داك الوقيته في تايلاند، ملي مشيت لاندونيزيا عند الشكار وعند المقاول والدري صاحبنا الزاك كانت معايا، وجينا لماليزيا ودوزنا هنا واحد 4 ايام 5 ايام، اليوم الخامس، ودابا ان شاء الله غادي نشادين الطريق لواحد العمرة. وراه الوالد حتى هو الوالد. شوف الخو اللي نقول لك والله، شوف خليك من كلشي، فهمتي، الطريقة لا هو كذا لا هو ال méthode داكشي كامل. اللي نقول لك اخويا رضا الوالدين، رضا الوالدين كاين عندك ال tampon ديال الوالدين، الطرقان كاملة ديال تحلوا ديال تيسر. واخا شوف واحد يقول لك انا قاري، هذيك غير خطوة، انا طيارة خطوة، ذكي الله يسر لك، انا واعر الله يسر لك، ولكن شوف وبربي الا ما كيرضات الوالدين ما كاين والو، ينسى انسان انسان. الخوت ما تهتمش بما هو مادي، اهتم باللا مادي. وقبل ما تصاحب مع شي واحد ولا تشارك مع شي واحد ولا يتعاشر مع شي واحد ولا تمشي معاه في الطريق، سول عليه واش مرضي الوالدين. الا ماشي مرضي الوالدين، الخير اللي غادي دير في راسك بعد عليه، عطية اتساع. فكر معايا بالعقل، راه لا يعقل واحد الاخ ما دارش الخير في باه وامه اللي كبروه وتقاتلوا معاه وحيدوا حوايجهم وتقاتلوا باش يقريوه ويموتوا معاه، تكبر وما دارش الخير فيهم، كيفاش غادي يدير فيك الخير نتايا؟ الله في الوالدين. هادشي اللي نقول لك، وماشي زعما انت نقول لك بعد على مساخيط الوالدين، ماشي حتى هما كنتقدوهم، انا ما كرهتش نشوفهم حتى هما يحسنوا من راسهم ولا حتى هما يبدلوا العلاقة ديالهم مع والديهم، وداك الشيء غادي يرجع لهم بالخير. وانا يا خويا اول حاجة كنحط رضا الوالدين قبل كلشي، ملي كتكون راضية عليك امك.